شنو كاين. ما تعطينيش الاجوبة الانيقه والدبلوماسيه، الله يخليك. ديال الخشب ما كاينش. يلا قول لي. كانوا الافكار تحطوا من بعد النجاح ديال ال couple الثاني. ال couple الثاني، وزيادة على نجاح الاشهارات اللي كنا كنديروا. لاحظنا بان الاشهار كان ما الإشهار. كانش فيه دنيا بوتازوت ولا الشعيبيه، تيكون كبور والحبيب. حيت ما يمكنش ان دنيا كتمثل واحد الشركة خاصة ودير اشهار ديال المنافس ديال ديك الشركه. Très bien، واخا ما كاين مشكل، ولكن ال couple نجح. C'est vrai que نجح بحسن الفد، حسن نجح الفد، بدنيا بوتازوت، دنيا ونجح ايضا بوتازوت، بالحبيب. بقاو جوج، علاش الثالث، العنصر الاساسي الثالث ما كاينش؟ ثلاثة العناصر الاساسية خديتيو جوج والعنصر الثالث ما كاينش. خدينا الافكار اللي كنا صوبنا في ابريل 2015. حطينا الافكار بناية على النجاح ديال الوصلات الاشهاريه وال couple. حطينا، قلنا غنسميو، غنديرو كبور والحبيب وغنحطوها غير في الانترنت. كنا غنديرو 2 دقائق. وقفنا ذاك العمل، حسن الفد كانوا عنده اعمال اخرى، وقفنا ذاك العمل. مني جا نوفمبر قلنا نكملوا، علاش هذاك العمل نخليوه محطوط؟ جبدنا كبور والحبيب. هذا هو العمل اللي جبدنا. بقينا كنخدموا بحال هكا، كبروا الحبيب في المدينه. الافكار اللي حطينا حطيناهم في المدينه، بقينا خدامين على الافكار ديالو. ما غنبداوش حنايا غادي ما غنحطوش افكار زعما في المدينة وغنبداو نجيبو كلشي للمدينه. علاش؟ باش نرضيو الناس ونرضيو نرضيو الخواطر. كنرضيوش الخواطر، كنشوفوا شي حاجة اللي ناجحة راه غنخدموا فيها. فهمتي؟ حطينا افكار اللي فيهم كبور والحبيب. مشينا على ذاك النمط، مشينا على ديك الطريق، جبنا les personnages اللي غيجيو مع الفكرة الجديده، مع ال projet الجديد اللي بغيتي هما تقنعني خديجة بان ما وعزيز. كاين حتى شي مشكل بين حسن الفد ودنيا بوتازوت اليوم؟ انا بما انني انا اخباري كتقول بان كاين مشكل. اخبار كتقول وانا كنقول ما كاينش مشكل. Très bien، très bien. كنأكد وكنزيد ناكد بانك كتهضر معايا لا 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 لا، بالدبلوماسيه والاناقه في شوفي الحوار انا نقول لك، انا والتعاطي نقول مع لك. الامور لا لا لا، مع أنا نقول لك. المواقف. نقول لك، انا داكشي اللي عارف وداكشي اللي عندي لداخل راه كنقولو، فهمتي؟ انا بالنسبة لي راه ما كاينش مشكل. حنا كنتمناو. مثلا فين غيكون هذا المشكل؟ لا، في انت لا نظرك، تقول لي. في نظرك. انا لا، هنا كنسول. لا، دابا هذا المشكل تجاوبني. اللي قلتي عندك، ما عندك اخبار اللي كتقول انه كاين انا عندي مشكل. اخبار ماشي واضحه، بغيتك توضحها لي. Voilà، انا كنوضح لك انه ما كاينش مشكل. لا، عندي اخبار ماشي واضحة بان كاين مشكل. دابا انا كنعطيك الوضوح وانت كتعطيني ال flou. مرحبا بك، حنا بارك كنتمناو الله لك فيك. كنتمناو لك التوفيق في كبور.